صباح بردو رذاذ وهيل، وجهك جعل فالي وفاله. بشكي على صبحه من الليل، شكوايتي من على خاله. صباح بردو رذاذ وهيل، وجهك جعل فالي وفاله. بشكي على صبحه من الليل، شكوايتي من على خاله. وش حيلة اللي يحبك حيل، حاول في وصلك ولا حتاله. البعد ما هو على يد بخيل، والقرب في يدين حياله. من قلب يسج وفيه دولاجه من هاجس بالضماير، قام يدرجها في معزل عن جميع الخلق وازعاجه. مسمع من الناس لو تكثر لجالجها من غير هوجس، تقول مضيع حاجه. واخذ واسند على روحي وهرجها، وادوج لو سام ما رجلي بدواجها. دلها النفس لين الله يفرجها، يا الله اللي بيدك الضيز وافراجه. يا خالد الخلق يا قاضي حوايجها، ابرج العين اللي غضت بسوهاجه. تجهز عليها الطواري لين تزعجها بالصدر ضيزه، ونوم العين هملاجه. عين من العام والسهر متولج، نوب سهرها شديد ونوب نهاجه. مرة تكن الدموع ومرة تزعجها، عليك يلي بقلبي سن وهاجه. وهاج نار هو الغرب يسرجها، راعي ثمان شاد اللول لعاجة. سن البرد يوم يضحك في مفالجها، يا روح روحي وجرح القلب وعلاجه. الطف بحال عليك الهم ساهجها. سلموني للفياح الخضر تسليم الرهينة، وانزلوا بي فوق عشب وتحت، وانزلوا بي فوق عشب وتحت رعاد يدوي. ابعدوا بي من بيوت الطين وصدور الضغينة، والله ان القفر مشهاتي وبعد منه سوي. سلموني للفياض الخضر تسليم الرهينة، وانزلوا بي فوق عشب وتحت رعاد يدوي. ودي اجمع بصدري من هبايبها سكينة، قبل لا اجمع هشيم جرومها واشب ضوي. هذا قصير يا ابو رايد، لازم نسوي الاشياء. هذا لازم نسوي الاشياء. وين؟ حقيقة هذه واحد ليه؟ انا اجي لك. مرحبا يا شباب. مرحبتين. والله بالخير. هلا والله بالخير. شلونكم طيبين؟ حياك الله. اسويكم اللي جبتها وين؟ هذه اللي جبتها. هلا. هلا. ابو خيرات. قهوة قهوة. وتقهويت بري كاست شاي طال عمرك، استكانة. انا عندك حطيتها عندك. وين؟ هي يا ام العافية. خلوني أسج وأشرب كاسة الشاي، ولا حد يعاتب على ردي وتأخيره. ماني بمعكم لو والله لاهي وساهي، انتم بديره وعقل اليوم في ديره. كصدوف الأيام خلت عظمي الناهي، ثلاثة أنصاف كسر وصعب تجبيره. الله على شاهي حمر كنه الدم، مخدرا. يطرب عليل المزاجي، يروح اللي من عن الضيق من هم لبانت همومه بيان الزراجي. ما يسلم اللي في ضميره تسلم، ما بان لو بين كثير احتياجي. مترادفات بضيقها يوم تقدم، خلت عليل طول ليلها علاجي. النور في عينه غدا حيل معتم، وليثلث الليل المسمى يناجي. يطلب كريم رحمته دايمة تعمله قلة الحيلة تقدر الدياجي. والله يا لولا سجتي بعض الأحيان، واروح واخذ لي مع البر جولة، لاغدي سويت اللي من الضيم بحلان، اللي عليه السجن صرت قبوله. لكن وسع خاطري يا سليمان في البر، واعرف وين عرضه وطوله. اسوق رجلي واجرد الخد ميدان، ويجرد نظر عيني وحده يطوله. ابدي على سنفان واشوف سنفان، واشوف هاك الشعب واذكر نزوله. يا ما نزل به من رعايا وسلفان، وكل بلجل الجود يتعب ذلوله. واليوم مخلي كان ما طاب انسان، ولكن رجال الخيل فالارض صاله. وانا الذي في طلعة البر والهان، نفسي على شوف القفار مهبوله. البر فيه ضايق الصدر سلوان، يبري نفوس من زمنها معلوله. اليا مشيت طبت لو كنت مرضان، الضغط في دمي يبين نزوله. هواه ينعشني لياها يا اخوان، ويفرق اللي في الفواد محموله. الله يغيثه من مراعيش الامزان، عليه جعل الوسم يرخي يثعوله. يروى النفود ويصبح القاع مليان، تطرخ ما حد سيره وتجري سيوله. واليان وش الحركات يا والله؟ شو مسوي لنا؟ كبسة بالبيضة. من شامل الله يسعدك. فيه طوله. اي والله. كل البلاد من الحديث أهل نجران، ومن الحجاز اليد نودع الكبسات الظهر. شموله. مدري لو الليلة رمضان. يزين الحال وتزين الأوطان، وتزين نفس الحوار الزعوله. احيانا جزاك الله يكون بالخير يا ابو رايد. السعادة الله في الدنيا يحييك. شخص، وين انت فيه سعة الحين؟ الصدر طال عمرك؟ شخص، وراحة البال شخص. فأنا أعجبني هالبيت ما شاء اللي الله. يقول بعض العرب إي روحه والله، مثل ما شاء دلة الله. الكيف، فنجالها يشفي إي والله. الجلود العليلة. جميلة لكنها نظيفة. والله بعدين يشتغلون بين شوي مسكرين. ريحان ولا شيء. ايه اي والله مشكلة. لكن والله العظيم تطرب القلب الخير. ايه ما شاء الله. شوف شلون ما شاء الله. حيا. صراحة يعطيك العافية. الجو جو مدورين المكاشيت اللي لهم في سجة البال طربة. لعكرت مزاجهم جلسة البيت، كل يعرف الدار ويدل دربه. دايم هوى روس الرجال النعاتيت، ذرب وسوالفهم طريفة ودربه، تجيك فزعتهم على كل توقيت وتحطهم في نحور الأخصام حرب. ايه شوف الغنم هذه بعد طال عمرك تراها. ايه حرام ما شاء الله. ايه. روحنا يا الربع، روحنا باذن الله. روحنا يا ابو فيصل. مساء الخير ابو فيصل، شلونك يا حبيبي؟ سوق المواجيب. هلا، شوف الفيضة يتنج هذه يا رجل هبل. صورنا غيب الله خلقنا ليش جميل. هذه 26 للطيب طيب وللمودة تراحيب 1445 وللجد يعني قبل رمضان؟ السماجة ابعد عنك. الحمد لله لا زعل قلت للطيب اللي تقلب عشرته. استغلينا الفرصة الطيبة مع في الجنة مزاجه الحلوة. رقاها طوال المراقيب ضيقها على نفسه حاجة ما ولكن المخيف ولا لها صحيب حتى لو انك اليوم متواجد. احرص على اللي خوته خوة الذيب لماح دماح طليقا احجاجه يفز لا من جات منك المناديب يجلي عمس عين الخوي ويزعاج الحركات يا ابراهيم عن كبار العذاريب يعرف مداخيله ويعرف خراجه وش هذا يا ولد؟ وش هذه الاحسن بالبر يا ولد؟ انت سوات شلون الخواجه شكلك؟ ما لقي عندك البارح متاع من ابو شاري واليوم الاحسن من ابو انعاجه رب الثلاث ما من وراها مكاسيب كبير لا حمية الايام صاجه ولا حزامي شروها الوجيه ولا حزامي في الليال المعاصيب روس الرجال وعز راسي وتاجه محازم ما في شقها متساديب ونارا يشب الجار منها سراجها في خربهم ما تطلع الشمس وتغيب وعينهم وسدهم في المواجه ولاني على الصاحب قريب ما حظيب حر على روس الطوال الدراجها عامل العالم بحنكها وتهذيب وشوم عن بعض الحكي واللجاجه وان شفت عوج الله صديت ماني مكفول عد الميلته والعواجه واللي شو المنديات يا ابو مشاري؟ يا رجل والله مندي بالبحر وين تلقاها يا رجل؟ شغل مرستك يا ولد. ايه شف. وهذه وش اللي معك انت؟ هذه طال عمرك كشنة طال عمرك. الرول دبويا يا الحركات. اي والله حركات شكنات. اي بالله. مساك الله بالخير ابو مشاري. يا هلا، شلونك طال عمرك؟ طيب الله يسلمك ويعافيك. وش انطباعاتك عن الطلعة طال عمرك؟ والله ما شاء الله انا اعتبرها تاريخية بالنسبة لي انا. ايه السنة هذه اي والله ما شاء الله عليها. اجل تونستوا بهالطلعه. الحمد لله. شو وقع الفياض وش وقع؟ والله انها حلوة. تونس. والدليل طال عمرك ان بكره دوام تركناه. الله اكبر. تركنا الدوام من شان الوناسه. يا رب لك الحمد. ايوه يا رب لك الحمد. تونسنا طال عمرك بالاجواء ومعكم يا اخويانا. ما عليك زود. الله يجمعنا معكم بخير وعافيه. الله يعافيك، وان شاء الله نجتمع بفياض بعد ثاني ان شاء الله الايام الجاية. الحمد لله. إيه حتى لو انه رمضان والله يا اخي الواحد يطلع وش المشكلة؟ والله رمضان ما قبل رمضان اشتاء ما عليه. السنة هذه الجو لطيف جدا. ايه ايه ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. ايش هالنثريه يا ابو سعود ما شاء الله. والله يا لولا سجت العصر ما عيش مع مناعر بخطوات فيا. وجدي عليهم وجد ذود معاطيش، على جباع الدين جلوها خليه، أو وجد من خلوه ركابة الجيش، في ساعة تلهي الخوي من خويه، في ساعة تلهي الخوي من خويه. اتبع وناسة خاطرك وين ما كان، مع العرب ولا وحيد لحالك. العمر واحد عشه بالخير يا فلان، واحذر تعيشه هم وتشين حالك. ما فات مات، ولا تعيشه بالأحزان. عش واقعك واللي يكتب لك ينالك. اشر الوناسة دامها لك بالإمكان قبل تموت، ولا يفيدك حلالك. واحذر تناسى حق ربك والإيمان، ترى الهدى والدين هي راس مالك، ترى الهدى والدين هي راس مالك. على وجه يا جماعة، مع انه شوف، مع انه امس دق ياما طق بطنه. اي بالله ما قال سبحان الله. لا عيناها الحين والله يعطيكم العافية مدري وين. ادري شغل نظيف يا حلو. ايه صح صح. هلا فلفلتي وين؟ هذه لك فلفلتي وين؟ في فلفل. لا تنشدوني وانا رحت ومتى جيت، الحي حي وميت القلب ميت، انا الذي من ضيقة الصدر ونيت، ونت حبيس بيت وتبيت، اخاف اموت وعدني ما تهنيت، كم حاجة في خاطري ما تهيت، وخلوني ياد له دام للعمر توقيت، في جيرة اللي رحبت بي وحيت، يا فيضتي ما مرضوها الكواشيت، ولا تماثلوها سواوي قويت، في ضفها يسرح بي الفكر ويت، وتطرب لها نفس من الهون عيت، وحب الخلا حب مقيم وعلى بيت، حب ثبات مثل الحديد المتيت، لا تنشدوني وانا رحت ومتى جيت، الحي حي وميت القلب ميت، انا الذي من ضيقة الصدر ونيت، ونت حبيس بيت وتبيت، اخاف اموت وعدني. ايش الحركات هذه يا شباب؟ ايش قاعد تسوون انتم هنا؟ ها؟ والله مندي يا ولد، والله مندي يا ولد. اللي رحبت بي وحيات يا فيضتي ما مرروها. ثمانية 28/8/1445. ما شاء الله للشباب في الخيمة، خيمة الشقردية. مساكم الله بالخير. شلونكم يا شباب؟ شو الاخبار؟ هلا ابو فيصل. وش جالسين تسوون هنا يا شباب؟ هلا بنور الطلعة كلها. هلا بك. ما شاء الله ما شاء الله. هذا اللي وعدنا خالي به اليوم. هذا وشو هذا يا رجل؟ هذا جمري. جمري؟ زبط ابو سعود اليوم الله يطول. بالله. اي والله. هذا متعصرين عليه. اي والله ما حليب. ما شاء الله. اي والله. وش عندك يا خال انت؟ وشو هذا اللي مسوي؟ هذا وش؟ وهذا لحم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. انا الجمرات. على كيفك على كيفك. ها دله. الله يعافيكم ما شاء الله عليكم. عز الله. جو الحمد لله. هذا ما شاء الله تبون تختمونها قبل رمضان ها؟ والله يا رب لك الحمد. ما شاء الله ما شاء الله. وجودكم يا طويل العمر. الله يحييك يا ابو رايد ويسعدكم. عز الله طلعه حلوه وناسه. ايش تاريخنا اليوم؟ اي والله 28 اليوم. قبل رمضان بيومين. ايه ما ندري، يمكن بكره ولا بعده. بكره عاد شوف بكره حسب الرؤية. ايه حسب الرؤية. الحمد لله. يلا استغليناها ان شاء الله على خير وبركه. لكن يلزمها طلع حتى برمضان ما يمنع. والله يا ابن الحلال يا الفياض، حرام حرام يا الفياض، شيء ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الحين الرز داخل ابو سعود. ما شاء الله. ثمانية 28/8/1445 فياض البكا. هذول اخويانا نور رحيل. استعداد طال عمرك رمضان اليوم 29/8/1445. هذه فياض الهبكة. ذكريات، كل شي حلو بذكريات، ذكريات ذكريات، كل شي حلو بذكريات، ما ينسانا ولا ننسى اللي فينا حي وما مات. يا دنيا يا دنيا وش سويتي يا دنيا، حتى عز الناس تغير، وش سويتي يا دنيا. ذكريات.